السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم راح ندير لكم مقروط الكوشة. نبداو على بركة الله. عندي هنايا 5 كيلات سميد حرش. شوفي كي داير، عندك حرش تاع المقروط، انا شريته بالكيلو. ها هو عندك هنايا درت 5، وهنا نزيد كيله متوسط. شوف كيله متوسط، ها هو عندك، ما هو رطب اللي كي الفرينة، ما هو اللي فوق الرطب. ها هو عندك ديرو هنايا. وهنا الزبدة ندير 2 كيلات، ذوبتهم خليتهم يبردوا شوية، ما ديرهمش سخونين هكا. ودرت 2 مغارف تاع المدينة. زوج كيلات، زدت لهم 4 مغارف زبدة، زيت، عفوا زيت. ها عندك. وهنا ندخلو كاع ديك الدهان هذاك، ديك الزبدة ندخلوها كاع في داك السميد هكا هكا، ندخلوها مليح مليح ونخلوها ليلة كاملة تبات. نقول تخدميها في السحور والصباح تخدميه، تبيتيه تغطيه مليح بال papier film ولا حاجة هي، وتخليها للصباح تخدميه هكا. شوفي هكا ونقطعو. وهنا عندي رطل تاع غرس بعد ما نقيته وفورته، شوفي كي داير. هنايا نزيد له مغرف تاع قرفه وقرنفل وكبابه بعد ما طحنتهم، نديرهم هنايا. دوك نضيفهم هنا الغرس، ونضيف مغرف كبيرة تاع سكر glacé، ونزيد مغرف صغيرة دهان تاع المدينة. وندخل فيهم كاع هذاك السكر glacé ولا، وهنا نمرسهم مليح ونديرهم كريات وندخلهم للمجمد، نخليهم يجمدوا هكا كي يبسوا، باش كي تجيني حبه المقروط تجيني واقفة هاك. دوك نديرهم كريات. هاوليك بعد ما خليته بات ليلة كاملة، شوفي كي راه نشف. ها عندك ندير له هنايا مغرف ممسوحة تاع مسحوق الزهور، هو فيه ريحه المزهر. وهنا ندير مغرف ممسوحة تاع ملح، ندير 2 مغارف عسل، وهنا ندير عطر الزبدة، ندير هكا، ندير حبه بيض، وندير هنا عندي كيله تاع ماء ندير فيها زهره البرتقال، هذا عطر المزهر. ها عندك هذا فيه عطر، العطر تاعو قوي يجينا شباب. هنا ندير واحد المغرف صغيرة هكا ونخلط هكا، ندير هكا. هنا ما نعجنش المقروط تاعنا، هنا غير هكا ديري له غير هكا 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 كأنك تفتلي فيه. ونزيدوا له ربع نتاع ماء، ها عندك، ونخلوه هنا نخلطوه ونخلوه ينشف. كي ينشف يسهلنا العملية تاع صنع المقروط هكا، ونغطوه نخلوه ينشف لنا شوي. هاوليك بعد ما نشف لي من الماء اللي درتو المزهر، ها عندك دوك نشكلوه. عندي هذا الطابع ها عندك تاع ورده وتاع هنايا، نجيبو نشكلو وحده. ها عندك. وهنا شوفي راني كاع ما عجنتوش، راني خليته كيما هكا باه يجيك المقروط شباب. ها عندك نديرها كورها كيما هكا، نضغط عليها هنايا هكا ونحطها هنا. ها عندك، هاي عندك الشكل تاعها كي داير. ها وهنا نكملهم ونديرهم في السنيوه ونديرهم في الكوشة يطيبوا. ها عندك بعد ما شكلتوها عندك راني كملتو. ها عندك نديرو في الكوشة دروك. ونديرو كاع في الفوقاني، نخليه يطيب. كي نشوفو طابلي من تحت مليح نديرو نشعلو من فوق، نحمرو غير شوية يصفار لي هكا كينا، ونجبدو نعسلو. هاوليك بعد ما طابلي شوفي كي تحمر، ها عندك. دوك نعسلو مادام سخون، نعسلو بالعسل. بعد ما العسل ما درتلو شوية زهره البرتقال درتها فيه، راني درتها فيه. نعسلونا هنايا، شوفي نجيب نعسلو هنايا وهو سخون والعسل بارد. العسل هذا تاع المرجان، العسل هذا شباب ماشي. شوفي كي هكا نعسلهم مليح، نخليهم يشربوا العسل، نخليهم واحد الساعة هكينا يشربوا العسل، يشربوا مليح مليح هكا هكا، نديرهم يعوموا فيه. هكا ها هو ليك المقروط تاعي بعد ما عسلته، انا حطيته في صحن الطاولة. ها عندك شوفوا كي جا داير، وجا ريحه المزهر تاعو كيما تاع زمان، كيما المقروط تاع زمان. ها عندك نحلكم هنايا وحده، شوفوا ها عندك، شوفوا جا محمر. ها عندك ها هو شيش، شوف وريحه المزهر تنعنع، شوف ها بلا ما نضغط عليه. صحة رمضانكم.